السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وانتم تشوفوا في la vidéo تاعي. حبيباتي mes abonnés العزاز على قلبي، توحشتكم بزاف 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 قد السما. غادي ن partager معكم اليوم حشا خفيف ظريف فيه طريقه تاع الروز بالشعيريه بالشوربه اللي يديروه اخواتنا السوريين في la plupart تاع les restaurants اللي نروحوا لهم تاع السوريين يحطوه. وغادي ن partager معكم واحد الكيكه رائعة في المذاق، يا درا اللغة العربية من ما عقلتونيش، بنينه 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 بنينه. وغادي ن partager معكم روتين خفيف ظريف للعنايه بالبشره واليدين الليلي. كملوا la vidéo حتى التالي باش تستفادوا شوية، وما تنسوش سيو هاد ال cake parce que بنين بنين بنين. الروز تاعنا شافيه، درت فيه مغرف تاع دهن، خليتها تذوب bien، زدت عليها شوية شوربة، زدت عليها شوية حرور، زدت عليها sachet تاع jambon مرق دجاج، وزدت عليها كاس تاع روز. في كاس تاع روز درت قريب 3 كيسان تاع ما، سما زوج كيسان والثالث ماشي معمر بزاف. نقصوا له الغاز maximum ونزيدو نغموها، ما نديروش الملح parce que ال cube تاع مرق دجاج مالح. وقلت لكم نقصوا لها ونغموها ونخلوها طيب في خاطرها. وزدت درت معاها هاد الجوية الحارة، ودرت معاها هادوك les croquettes تاع ال poulet هادو جو واجدين قليتهم، ودرت معاها sauce blanche ب crème fraîche و fromage باش au moins ما ناكلوش هذاك الروز كاع ناشف. وهذا هو الطبق تاعي، شوفوا كي خرج، شوفوا الله الله، شوفوا كي شوفوا. من مور الحشا درت واحد الكيك راني نشكر فيه ونعاود parce que vraiment بنين وسيوه. الكيك تاعنا شافيه فيه ربع حبات بيض، في كاس زيت، في كاس ما دافي، فيه كاس غير ربع سكر، فيه مغرف خل، فيه رشه ملح، فيه زوج تاع la levure chimique، وفيه فرينه. نبدو بالكيك تاعنا. درت البيض الاولى، غادي نزيد عليها رشه تاع الملح ونطلعوه بال batteur. هاد الكيك اللي قلاه ال batteur ماشي بال fouet parce que ما يجيكمش اسفنجي هكا مفشفش. درت رشه تاع الملح ودرت معاها ربع حبات تاع البيض وطلعتهم بال batteur. غادي نزيد عليهم كاس غير ربع تاع سكر ونزيدو نقعدو نطلعو فيها بال batteur حتى la couleur تاع البيض تتبدل شوية، يولي رايح لل blanc. دوك تشوفوه هنا كيولي. ومن بعد نزيدو عليه داك الكاس تاع الزيت، نزيدوه على ربع خطرات خمسة تدريجيا، ماشي نكبوه direct كيما نديرو المايونيز. زدت عليه هذاك الكاس تاع الزيت، وهنا درت ال arôme تاع تيراميسو. هذا ماشي اختياري، اللي عندها ديرة، اللي ما عندهاش ما ديرهاش. انا كان عندي، و puisque هاد الكيكه فيها ال goût تاع القهوة زدته. وزدت عليهم زوج مغارف تاع choco اللي نديروه بالحليب. هي normalement تندار بالكاكاو، انا من جيت نديرها وقعدت نفتش ما تلاقيتش الكاكاو، ما على باليش وراني خزنته، alors نقصت السكر ودرتها بالكاكاو. وهذاك الكاس تاع الماء دافي نزيدو عليه ربع مغارف تاع قهوة سريعة الذوبان، نسكافيه، ماكسويل اللي عندكم. الا درتو بالمغرف الكبيرة تاع الماكلة ديروا زوج مغارف كبار، والا درتو بالمغرف الصغيرة تاع القهوة ديروا ربع مغارف صغار. ونزيدوها على الخليط اللي درناه الاول، ونقعدوا دائما بال batteur. نزيدو الفرينة الكاس الاول، نزيد عليه زوج sachets تاع la levure chimique خميره كيميائيه، وخلطوه بال fouet. ça y est دروك ما نسحقوش ال batteur. انا دات لي 3 كيسان تاع فرينه معمرين حتى للفم، وانتوما على حسب الفرينة اللي تخدموا بها، parce que كاين فرينه اللي تشرب، كاين فرينه اللي ما تشربش. قادرة تدي لك 3 كيسان كيما قادرة تدي لك قل من 3 كيسان. مش تروحي direct كي ديريها تقدبي 3 كيسان تكبيهم بعد تنشف لك وكاع، لا، ديري غير بشوية كيما غادي ندير انا. درت الكاس الاول وغادي نزيد عليه الكاس الزاوج، ها ولا الكاس الزاوج، وغادي نزيد عليه الكاس الثالث. دوك تشوفوا القوام اللي نوصل له الكيكه، اللي توصلوا لهذاك القوام اللي كي تكتب ديروا خط هكا من الفوقه يقعد كي شغل يبان. مولي درت الكاس الثالث غادي نزيد عليها مغرف تاع خل. الخل عنده دور بزاف بزاف شباب في الكيك، يخليه هشيش، يخليه هكا اسفنجي. شوفوا الكيكه تاعنا من مور اللي درت لها الفرينة وكاع القوام تاعها كي كان. جبت ال plat تاعي من مور اللي درت له الدهان ودرت له الفرينة وفرغت عليه هذاك الخليط تاعي. كي تفرغوا، نصيحة واحدة اخرى، كي تفرغوا الكيك، اي كيك درتوه، toujours خلوك شغل espace، شغل رفدوا يدكم وكبوا باش يدخل له الهواء، ورتخوه مليح ولا نفضوه ولا ما على باليش كل واحد كي يقولها. مع طاولة العمل، وخلوه واحد 2 minutes ولا باش تدخلوه لل four يطيب. انا هذيك خطوة اختياريه، زدت رشيت فوقه الكوكاو. ال four تاعي راه يحمى، درته يحمى من قبل. ندخلوا الكيك تاعنا يطيب من تحت على درجه ناقصه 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 ناقصه، وكي نشوفوه ça y est طلع ودير، تبدو تشوفوا الكيك كي تعرفوا بلي طاب، تشموا هذيك الريحة تاع الكاطو. نشعلوا عليه من فوق يتحمر شويه. نروح لل sauce. ال sauce شي درت فيها؟ درت فيها فنجان تاع حليب، درت فيها زوج مغارف تاع choco تاع الحليب، ودرت فيها ثلاث قطع تاع شوكولا، كانوا عندي 3 morceaux. الكيك تاعنا خرج، الكيك كان حامي، الصوص خاصها تكون باردة، والا كان الكيك بارد الصوص خاصها تكون حامية باش ما يتعجناش. هذه في اي حاجه، سواء في البسبوسه، سواء في الشاميه، سواء في les cakes. هذا هو الكيك تاعنا. شوفوا شوفوا كي شوفوا الشهي، شهيتكم في الجنة حبيباتي. شوفوا كي مفشفش. هنايا قطعت morceau، دوك تشوفوا كي يجي اسفنجي ويجي بنين، déjà باين. تخيلوا نتوما ال goût تاع النسكافيه مع ال goût تاع ال choco، un délice، miam. هاد الوصفة تنفع تاني لاصحاب المشاريع، النساء اللي باغيين يخدموا على رواحهم ديارهم وكاع، يقدروا يديروها مشاريع، يخدموها القهاوي ويبيعوها. وربي ينجح اي وحده تحوس كشغل تحوس تحسن من الوضع تاعها. كملنا مع الطياب، نروحوا la routine تاعنا الليلي. بغيت نوريكم واحد الصابون راني نخدم به هاد الايامات تاع la gamme تاع دكتور سيتونا، une marque turque، parce que كيما هذاك نيتروجينا وكاع ما راهمش كاينين، صوالح الكابا ما مش يدخلوا. راني نخدم بيها وشابه بزاف، ça fait 2 mois ملي سيت le gel nettoyant تاعهم. هاد الخطرة شريت صافون، هاد الصافون يدير 40 mille، وهاد ال face tonique يدير 70 mille، مصنوع بالشاي الاخضر. الشاي الاخضر كما نعرفوا مليح بزاف للبشره، ينقيها، يقلع لك هذوك الزيوت تاع النهار وكل شيء. تابليكو غير شويه، ديروها في قطن وتمسحوا كاع le visage تاعكم. انا من مولي نابليكيه ندير الماورد، والماورد حرزو حرزو تشرو لي هذاك تاع الالوان، لاخاطش هذاك غير colorant، كيما نقولوا غير الصباغه. شروه هذا ال simple normal، هذاك تاع 10 mille. وكاين هاد la crème تاني، crème vaseline، هادي تاني دير 10 mille، يبيعوها كاع دوك الحوانت اللي يبيعوا كلشي ب 10 mille. ريحتها شابه، كاينه تاع الحسن الحر وكاينه تاع الليم. حنا كاع رحنا في الجافيل، وحنا اما واحد كي يجي يرقد يرطب شوية يديه مع اللي راه جاي والبرد والنسيم. وهاد ال crème glycérine تاني شابه بزاف، تابليكا في اليدين وتقدر تابليكوها تاني في les pieds حاشاكم. وهاد ال masseur normalement يكون عند اي وحده، parce que كنت تعرفوا الفوائد تاع الماساج للبشره تولوا كل يوم ديروه، ماشي تقطبوها وتبدو غيط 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 كي الوراق. هذا وجه au moins ابليكو huile. انا ندير هاد الزيت تاع زيت بذرة المشمش، شفتوا العلفه تاع المشمش؟ هذا هو الزيت تاعها، شباب بزاف. ما تابليكوش زيت اللوز، راني ننصح فيكم، parce que يدير الشعر في الوجه تاني تولي ليك الراجل. خطيكم من زيت اللوز، ديروا اي زيت كاين، زيت الجوجوبا شباب بزاف، زيت بذرة المشمش. المهم زيت اللوز ما ديروش في الوجه. نتمنى تكونوا استفدتوا شوية من هاد la vidéo. وصلنا للنهايه، ما تنسوش تخلوا لي un j'aime و commentaire شباب كيما كيفكم. نتلاقوا في فيديو جاي ان شاء الله، bye.